السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا بأفضل حال. هذا الفيديو بينقسم لقسمين وبنجاوب فيه على سؤالين. الأول كيف نسوي إكسبورت أو نصدر المخططات من برنامج الريفت المعماري البرنامج الأوتوكاد، وأيضا بهذه الخطوة بنجهز بريست أو إعدادات جاهزة بحيث نستخدمها بكل مرة نبغى نسوي فيها إكسبورت من البرنامج. هذه الستيب بتوفر علينا كثير من الوقت والجهد. وفي الجزء الثاني بنجاوب على السؤال الثاني، وهو كيف نسوي إمبورت الملفات الأوتوكاد البرنامج الريفت بطريقة صحيحة. فلو يهمك جواب أحد هذه الأسئلة كمل مشاهدة هذا الدرس للآخر. خلونا ننتقل للريفت ونبدأ بالجواب على السؤال الأول. لو نبغى نسوي إكسبورت لهذا المخطط عادة بنروح لقائمة فايل وبعدها نروح من إكسبورت ونختار الكاد فورمات ونختار الاختيار الأول اللي هو DWG. من هنا بتطلع لنا هذه القائمة. ننتبه للسلكتد السيت بيكون in session export setups، لكن احنا بنجهز سيت اب ثانية بحيث اننا بتكون تحت بهذه القائمة. عادة بنضغط على الثلاثة نقاط ونختار اليونت من هنا، تكون نفس اليونت اللي طبعا احنا اشتغلنا فيها، ونضغط على اوكي. بعدها بنقول له نيكست ونحفظها بالمكان اللي نبغاه. لكن في درس اليوم بنسوي شيء مختلف بحيث انه السيت ابس نقدر نختارها بسرعة بالمرات الجاية. فمن قائمة فايل بنروح من نفس المكان من اكسبورت، لكن بدال الكاد فورمات بننزل على تحت من هذا السهم الاسود للاخير. من الاوبشنز بنختار الاختيار الاول اللي هو اكسبورت سيت ابس DWG ونضغط عليها. طبعا في هذه الاختيارات الثانية، لكن احنا في درس اليوم هذا الاختيار اللي يهمنا. بندخل على هذه القائمة. اول شيء نبغى نسويه اننا نسوي سيت اب ثانية، فنضغط هذا الاختيار اللي هو نيو اكسبورت سيت اب. يطلب مننا نسميها اي اسم نبغاه، مثلا ماي سيت اب، ونضغط على اوكي. وفي مجموعة من الاختيارات الثانية نفس الدوبليكيت لو حبينا نسوي لنفس السيت اب دوبليكيت، أو رينيم أو ديليت لو ما عدنا نحتاجها. من هنا بتكون عندنا الستاندر، هو مختار لنا ال AIA الديفولت ستاندر اللي هو الأمريكان انستيتيوت اوف اركيتكت، بس في مجموعة من الستاندرز لو حبيت تغير الستاندر ثانية، وممكن تسوي لود لو للأوفيس اللي تشتغل فيه، أو لو عندك ستاندر معينة ممكن تسوي لها لود من هذا الاختيار. هنا مجموعة من الكاتيجوري، طبعا في المود الكاتيجوري زي الوول والسيلينج، لو سكرناها أو نزلنا على تحت بيكون أيضا الانوتيت، نفس السكشن كات ونفس الاريا تاج، نفس الليفلز، كلها بتكون بالقسم الثاني تقريبا اللي هي 2D. من هنا عندنا البروجكشن وعندنا الكت. إيش الفرق بين البروجكشن أو الكت؟ وممكن غير البروجكشن تشوفها أحيانا اسمها السيرفس. خلوني أوريكم الفرق بينها. بنقول له أوكي، بنرجع لهذه القائمة. من هنا مثلا لو حددنا على واحد من هذه الوول وقلنا له edit، لو دخلنا من هنا للإديت للستركتشر ودخلنا على أي واحدة منهم بنشوف إنه عندنا من هنا مثلا السيرفس باترن وعندنا الكت باترن. لكن إيش الفرق بينهم؟ خلونا نشوف هذا 3D وأقول لكم إيش الفرق بينهم. أوكي نروح لهذا 3D. عندنا هنا هذا السكشن بوكس. لو نبغى نغير في الإعدادات هذه ممكن ندخل على الفيزيبيليتي جرافيك بكذا طريقة. ممكن VV أو VG على الكيبورد، أو إنه نروح من البروبرتيز عندنا هنا الفيزيبيليتي جرافيك override نضغط على edit. كل الثلاثة طرق بتوصلنا لنفس النتيجة. من هنا مثلا لو نزلنا للوول بنشوف عندنا هنا السيرفس أو البروجكشن وعندنا الكت. لو نبغى نسوي لها override مثلا عندنا هنا للباترن نبغى نسوي له override، نختار على هذا الاختيار. بعدها لو نبغى نسويه fill ومثلا نختار لون ثاني نضغط على اوكي. لو ضغطنا على apply تغيرت كل السيرفسز بهذا اللون. لو نبغى ممكن نسوي cancel أو ممكن نرجع ونضغط عليها ونسوي clear override ونضغط على اوكي. طيب إيش الفرق بينه؟ نضغط على apply. إيش الفرق بينه وبين الكت؟ الكت نرجع للوول، هنا الكت نروح للباترن ونضغط على override. ممكن نختار الاختيار الفل ثاني ونضغط مثلا على لون ثاني مثلا الأخضر ونقول له اوكي وابلاي. فصارت الوول اللي بس متسوى لها كت هو اللي تلونت باللون الأخضر. لو ما نبغاها ممكن نقول كانسل أو نرجع نقول له كلير override. فهذا الفرق بين البروجكشن وبين الكت، بس حبيت أوضحه لو في أي أشخاص ما يعرف الفرق. نضغط على اوكي. نرجع لنفس المخطط اللي كنا فيه ونروح للفايل واكسبورت وننزل لنفس المكان
بنشتغل على نفس السيت اب اللي أصلا جهزناها. من هنا لو نبغى نغير هذه اللايرز اللي بتكون في الأوتوكاد، اسم اللاير ولونها. لو تبغى نغير مثلا أي اسم علشان نشوف النتيجة في الكاد، مثلا هذا الوول نغير اسمه مثلا بدال أي وول، هو فيه للإنتيرير والإكستيرير والعموما ممكن نسميه أب وول بس كتغيير. بعدها مثلا هنا الكالر اي دي. طيب ايش هذه الارقام؟ هذه الارقام هي نفس الارقام اللي موجوده في الكاد. يعني لو رحنا مثلا للاوتوكاد وكتبنا لاير الاي واي ونضغط على انتر، بعدها ضغطنا من هنا على الالوان، بتكون هذه ارقام الالوان. يعني الرقم اللي بيبان لنا هنا هو رقم اللون، يعني الأحمر هو رقم 1، الأصفر 2 وهكذا. فهو كذا بيتعامل مع الألوان، بيحولها لهذه الأرقام. فلو نبغى مثلا، هو مختار لنا لون ثاني اللي هو 113 للوول، بس لو نبغاها لون ثاني مثلا أبيض فبنختارها، الرقم بيبان عندنا 255. فنقول له أوكي من هنا ونطلع للريفت ونغير الرقم من هنا ل 255. وفي هنا الاختيار الثالث اللي هو اللاير موديفاير، لو ضغطنا عليه بيكون عندنا مجموعة من الاختيارات لو تبغى تضيف أي موديفاير، يعني مثلا الفانكشن، أو مثلا لو عندك هذا المبنى ما هو جديد، في أشياء بتتكسر، أو أشياء اللي هو فيسز ديمولش، في أشياء بتتكسر وفي أشياء مثلا بتنبني. ففي مجموعة من الموديفايرز اللي ممكن تضيفها. نضغط على كانسل. طبعا هذه اللايرز والكلر اي دي واللاير موديفاير هي نفسها بتكون للبروجكشن ونفسها للكت، فهي نفس الاختيارات. ننتقل للقائمة الثانية اللي هي اللاينز. من هنا ممكن نسوي لود. لو عندك فورم ثاني لللاين تضغط على هذه 3 دوت وتسوي لود. ومن هنا عندنا كل الليستة لللاين باترن اللي موجودة في ريفت، هو بيسوي لك إياها أوتوماتيك لللاين تايبس اللي موجودة في الأوتوكاد. لكن لو نحب مثلا نغير بس كمثال علشان نشوف، ممكن الأوفرهيد لاين. عندنا مجموعة هنا في هذا المخطط، عندنا مثلا هنا اللاين وعندنا هنا. فلو نبغى نغيرها لسنتر لاين ممكن، أو أي نوع ثاني، بنشوف اسم اللاين وشكله جنبه من هنا. فمثلا نغيرها لهذا التايب بس كمثال. وثالث تاب اللي هو الباترنز، عندنا انواع الباترنز اللي موجوده في ريفت، في الدرافتنج وفي الموديل. وممكن طبعا نفس اللاين نسوي لها لود من هذه ال3 نقاط. لو ضغطت عليها هو بيسوي لها جنريت لنفس الانواع اللي موجوده في الاوتوكاد. ولو انت ما تعرف هذه الاسماء ترجع لاي نوع هاتش، ممكن تروح للاوتوكاد وتشوفها. لو رحنا للكاد نسكر اللايرز، بعدها جينا للهاتش، من هنا بيكون باين لنا اسم وشكل هذا الهاتش، فممكن ترجع لها من هنا. فممكن تغير من هنا لأي نوع ثاني أنت تبغاه. بعدها عندنا التكست والفونت، هنا أنواع الفونت اللي مستخدمة في هذا الموديل. الفونت المستخدم هو الأريال. لو نبغى نغيره عشان نشوفه في الكاد، ممكن ننزل ونغير مثلا من هنا من الأريال النوع ثاني. لو نبغى مثلا سنتري غوثيك، ممكن بس نكتب عادي ونختاره. ممكن نسوي له أيضا كوبي ونسوي بيست بالأماكن الثانية علشان بس ما نقعد ندور بين الأسماء. لو أوكي، مثلا نروح لثالث تاب اللي هو الكالرز. احنا زي ما قلنا بيستخدم 255 كلر اللي شفناهم في الأوتوكاد. بعدها من السوليدز بيستخدم هذه الاختيارات لل3D. لو تبي تسوي اكسبورت لل3D، إما بولي مش، وفي الاختيار الثاني. بعدها سابع تاب اللي هو اليونت. مهم ان نختار نفس اليونت اللي اشتغلنا فيها في الريفت. لو اشتغلنا مثلا متر نختار من هنا المتر. لو احنا بنشتغل مثلا دائما في مليمتر نخليها هي اليونت في السيت اب اللي احنا جهزناه. واخر تاب هي الجنرال. الجنرال اهم اختيار فيها اللي هو الاوتوكاد فورمات او اصدار نسخة الاوتوكاد اللي عندك. لو عندك شيء اقدم من 2018 ممكن ترجع وتختار 2013. لو كان الإصدار اللي عندك 2018 وفوق عادي ممكن تخليها على 2018. وأيضا من الاختيارات المهمة بهذه القائمة اللي هو هذا الاختيار الأول، عندنا روم وسبيس واريا باوندري. لو تبغى يكون في باوندري بلاير منفصلة حوالين كل الغرف، ممكن تحط صح على هذا الاختيار. بتجي بلاير منفصلة وبتكون متطفية أو turn off في الأوتوكاد، بس ممكن نشغلها وراح أوريك إياه بعد ما نسوي إكسبورت. بعدها نضغط على أوكي. طبعا كذا احنا جهزنا السيت اب، بس لسه ما سوينا الاكسبورت. نروح من قائمة فايل لما نبغى نسوي اكسبورت، بعدها نختار الاكسبورت اوبشن ونروح للكاد فورمات ونختار الاختيار الاول.
بعدها من هنا على طول بننتبه انه صار عندي ماي سيت اب، ولما نفتح هذه القائمة هذا الديفولت اللي احنا دائما نلقاه الاختيار اللي مختار عليه، لكن الحين صار عندنا سيت اب جاهزة على طول نسوي اكسبورت فيها، ولا نحتاج ندخل من هنا ونروح نسوي كل الاعدادات او كل الخطوات اللي سويناها. وبرضو مثلا لو رحنا للتكست بنشوف لو نزلنا على تحت انه هو اصلا خلاص كل الاختيارات اللي سويناها لما غيرنا الفونت موجودة اصلا عندنا، وغيرها من الاوبشنز خلاص بتكون جاهزة. وايضا من هذه القائمة يعني لو دخلنا على الثلاث نقاط ممكن نسوي السيت اب اللي جهزناها من نفس هذه القائمة عادي، ممكن نسويها من هنا. فنضغط على اوكي، بعدها نسوي نيكست. ممكن نغير الاسم او نسوي له رينيم. من هنا هذا الاختيار export view on sheet and links as external references. إيش يعني هذا الاختيار؟ الآن بوريك إيش يعني. بعدها مثلا نضغط على أوكي بس عشان نسيب هذا الفايل. الاختيار اللي شفناه بينفعنا في الشيتس. لو نزلنا على واحدة من الشيتس ونبغى نسوي لها export، مثلا هذه الشيت فيها رسمة واحدة، لكن لو أضفنا لها مثلا واحدة من هذه التفاصيل نسحبها لهنا، فعندنا مثلا صار في رسمتين بنفس الشيت، فنروح من قائمة فايل واكسبورت، نختار على الكاد، هي نفسها السيت اب مجهزينها نفس ما هي، نضغط على نيكست. بعدها نختار مثلا هذا الملف علشان نحط فيه الفايلز. بيكون عندي 3 ملفات، في ملف فيه الشيت كاملة فيها 2 drawings، وفي اوتوكاد ملف ثاني بيكون فيه البلان لوحدها، وبيكون في ملف ثالث فيه هذه التفصيلة. لكن لو ما نبغى انه يسوي لي 3 ملفات ونبغى بس الشيت فيها هذه 2 drawings، شيل هذا الصح من هنا. لو ضغطنا على اوكي، فالحين لما رحنا الملفات الاوتوكاد لو ضغطنا على هذه وشفنا في البريفيو هذه الشيت فيها 2 drawings، الثانية فيها بس الديتيل، والثالثة فيها المخطط نفسه. ولما نيجي نفتح الملف اللي سوينا له اكسبورت علشان نشوف الاختيارات اللي اخترناها، بنشوف بالفعل انه مثلا غير لي كل الاختيارات. يعني مثلا لون الوول اخترناها بيضة وهي هنا موجودة باللون الابيض، وايضا الفونت احنا اخترنا يكون سنتري جوثيك فغيرها، واللاين تايب للاوفرهيد بدل ما يكون اوفرهيد غيروا للسنتر لاين. بس نضغط على الكيبورد علشان نشوف التغيير LTS، نضغط على انتر. من 1 السكيل نغيره ل100 ونضغط على انتر، بنشوف انه تغير اللاين لنفس اللاين تايب اللي اخترناه في الريفت. وبالنسبة للباوندري بيكون عندنا من هنا لما نفتح اللايرز، هذه اللاير مقفلة اللي هو الاي اريا، لو فتحناها بيكون في اريا او باوندري حوالين كل الغرف نقدر نحسب منها. في هنا حوالين كل الغرف بيكون في باوندري، فلما تختار هذا الاختيار بيكون موجود عندك في الاوتوكاد. وهذه بكل سهولة كيف اننا نسوي بريست ونسوي اكسبورت للفايلز من ريفت الاوتوكاد. ننتقل للجزء الثاني، وهو لو تبغى تسوي import أو تدخل ملفات الأوتوكاد البرنامج الريفت. من قائمة insert عندنا اختيارين، إما link card أو import card. لما نضغط على واحد منهم بتكون عندنا الاختيارات تقريبا نفسها بالضبط، لكن في فرق بينهم. الفرق خليني أقول لك إياه ببساطة، إنك لما تسوي link card هو الكاد هذا external file أو فايل خارجي أنت ربطته في هذا المشروع لكن ما صار جزء منه. فدائما لما تبغى تشتغل في كمبيوتر ثاني أو لو تبغى تعطي المشروع لأحد لازم تعطيه ملف الكاد والريفت في فولدر واحد، وتنتبه انك ما تغير مكانه او تحذفه، لانه بعدين بيسوي لك مشاكل وبيطلب منك تسوي له ريلينك. اما لما تسوي import بيكون جزء من هذا البروجكت وما راح يكون عندك مشاكل بعدين. أما بالنسبة لللينك كاد أيضا تقدر تسوي مانج لللينكد فايل من قائمة مانج، تروح من مانج بعدها تقول مانج لينك، في هنا بيكون عندك الكاد فورمات. لو سوينا خلينا نسوي import الواحدة من الفايلز وبعدها نشوف من المانج. نروح للإنسرت نقول له لينك كاد، نختار الملف، نخلي نفس ما هي الاختيارات، ممكن بس نغير اليونت، نضغط على open. الآن لما نروح لقائمة مانج بعدها نختار مانج لينك، بيكون عندنا في الكاد اسم الملف، حالة الملف وغيرها من المعلومات، وممكن نسوي من الفايل ريلود أو نسوي ريلود فروم أو نسوي أبلود، وممكن نسوي له رينيم أو ديليت. فمن هنا نقدر نتحكم في الملفات. دائما لما ندخل أي ملف بيكون متسواله بن، فلو تبغى نحذفه نضغط على هذا البن علشان نشيله ونضغط على ديليت. ممكن نسوي بن وريبن لأي element من قائمة موديفاي من هنا،
إما نسوي بن أو unpin، وباينة عندي الاختصارات. فممكن نحذف هذا الملف، نرجع لقائمة insert ونختار link card. بعدها نختار مثلا هذا الفايل. هنا عندنا مجموعة من الاختيارات، هنا اسم الملف والفورمات. بعدها في عندي هنا الكلر، الألوان، إما نبغاه invert يعكس لي الألوان، أو preserve بحيث إنه يحتفظ لي نفس ألوان الأوتوكاد بالضبط، أو black and white لو نبغاها أبيض وأسود. بعدها هنا اللايرز ممكن نختار all بحيث إنه يجيب لي كل اللايرز اللي موجودة في الكاد، أو اللايرز بس الفيزبل، يعني لو في أي لاير أنت مسكرها ما راح تدخل للريفت، أو لو تبغى لاير معينة بس هي اللي بتكون موجودة عندك تضغط على specify. لما تضغط على specify وبعدها تختار open، بعدها بيعطيك كل أسماء اللاير وتختار اللايرز اللي تبغاها، لكن هنا نبغى نختار كل الفيزبل لاير. بعدها اليونت، من المهم ان نختار نفس اليونت، هو دائما بيجيب لك اياها على الاوتو ديتكت، لكن احنا بنختار نفس اللاير نفس اليونت اللي احنا اشتغلنا فيها في الاوتوكاد. بعدها عندنا البليس ات ليفل 1. بعدها بنتكلم على هذه الاختيارات، بس بندخل هذا الملف الان، نضغط على اوبن. فكذا بكل سهولة دخلنا الملف، وزي ما قلنا بيكون متسواله بن. فكل هذه الاختيارات سهلة وبسيطة وتقريبا شارحة نفسها. لكن لو نبغى نسوي import واخترنا مثلا هذا 3D house، لو نبغاه يبان عندنا في 3D لكن اخترنا على هذا الاختيار، نغير البروجكت يونت للميتر لأن هذا البروجكت في الميتر. فمن البريفيو احنا شايفين انه في 3D. لو ضغطنا على open بيكون موجود عندنا في البلان، بس لو رحنا 3D ما راح يكون موجود عندي هنا. فلو نبغاه نحذف هذا الملف، بعدها نروح import ونتأكد أننا نشيل هذا الاختيار، بعدها نضغط على open. الآن لو رحنا لل 3D بيكون موجود عندنا عادي، وممكن نختار على هذا الاختيار ونتحكم في اللاير، يعني لو جينا لهذا الاختيار ممكن نسوي له delete أو نسوي له hide. ثاني تشيك بوكس نبغى نتكلم عليه اللي هو الأورينت فيو. لما نيجي نسوي import أو link بيكون عندنا هذا الاختيار اللي هو أورينت فيو، لكن ما راح نعرف الفرق لو جينا واخترناه، شلناه أو حطيناه ما راح يبان عندنا فرق في الشاشة. فهذا الاختيار مهم لو حددنا الترو نورث أو اتجاه الشمال الحقيقي للمشروع. فكيف نسوي كذا؟ نسوي cancel، بعدها نروح من البروبرتيز أو الخصائص ونروح للأورينتيشن، بعدها نغير من البروجكت نورث للترو نورث ونضغط على ابلاي. هنا بنشوف انه ما في شيء صار عندي في الشاشة لان البروجكت نورث والترو نورث على نفس الاتجاه. فكيف نغير الترو نورث؟ نروح من قائمة مانج، بعدها عندنا البوزيشن، بيكون عندنا اورينت ترو نورث. فلو احنا نعرف اتجاه النورث ممكن نحدد بالضبط العدد من هنا، لكن مثلا لهذا المثال بس نبغى نخليه مثلا 45 درجة ونضغط بهذه الطريقة، فالاتجاهات تغيرت. الحين لما نسوي import insert وبعدها نختار import card، نختار مثلا هذا البلان، نتأكد ان اليونت اوكي، بعدها نختار orient view، نضغط على open. لما نحط صح على اختيار Orient to View بتكون الأورينتيشن على اتجاه الشاشة وما راح يعطي قيمة الاتجاه الترو نورث. لكن لو العكس نحذف هذا المخطط، نسوي unpin ونضغط على delete، بعدها نروح الإمبورت كاد أو اللينك كلها نفس الشيء ونختار على البلان، بس نشيل هذا الاختيار، نتأكد من اليونت وباقي الأوبشن، نضغط على open. الحين زي ما احنا شايفين انه سوالها اورينتيشن بالضبط على اتجاه النورث. فهذه بكل بساطة الخطوات اللي نقدر نسوي فيها import من ملفات الكاد لبرنامج الريفت. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، أتمنى يكون سهل واضح وبسيط. لو عندك أي سؤال بخصوص هذا الدرس تقدر تكتب لي إياه في التعليقات، يسعدني لو أقدر أساعد. أو لو عندك أي سؤال أو استفسار اقتراح اكتب لي في التعليقات. ولو تحب تشوف الفيديوهات القادمة لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك تنبيه. وأكيد أقدر دعمك لو ضغطت على زر لايك. شكرا جزيلا لك على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق. في أمان الله.